سلام البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. مرحبا بكم في لاشين ديالي، واليوم فيديو جديده غادي نديرو ان اول. دابا الصيف قرب وكلشي بدا كيشري حوايج ديال الصيف، دونك غادي نوريكم شنو انا خديت. الي سي بارتي. الوغ اول حاجه غادي نبدا بها. En fait, il y a un peu de tout. كاين زارا، كاين لا رودوت، كاين برشكا، كاين بيمكي، كاين beaucoup de Primark. مي غادي نوريكم معايا. غادي نبدا لكم ب Zara, c'est un coup de cœur, c'est mon coup de cœur à Mdabir. C'est une combinaison, elle est vraiment عجبتني بزاف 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 بزاف. Je sais pas واش غادي تعجبكم. C'est une combi de صيف جايه بحال هكذا، لي ديدات قصارين وهي التوب ديالها ان بو ساتيني وفيها عقيق الداس هنايا ولا ان الاستيك في هنايا بور ماركي لا تاي. وفريمون ما كيجيني مزيرني لحقاش سي غار كتلقاو حوايج فيهم لاستيك وكيجيو معاكم كيجيو يا مزيرين يا واسعين، تيجيو فريمون ما زوينينش. هذا الي فريمون بيان، جو تروف كو بور لا تاي دايرينو هو هذاك كيجي بحال هكا. السروال لا كومبي عريضه من التحت وتوب ديالها ساتيني وفريمون بارده بزاف. عجبتني بزاف كسوا بور لي سورتي بحال دابا السوا ولا ميم معروضين ولا vous pouvez la porter vraiment. جايه بارده بزاف، جايه زوينه بزاف. دونك سيتي من عند زارا و ça coûte 49 euros. فوالا. سينون كاينه ان دوزيام كومبي اللي خديتها هاد المره من عند برشكا. هي هذه نوريها لكم، دايره بحال هكذا. هنايا دايره لو او داير بحال اون انفلوب وكاين ان بتي تروك واحد لو فيل باش زعما تماركيو لا تاي وكتجي هي بليسي كامله ودايره بحال هكذا. وفرانشمون خفيفه بزاف وبارده وزوينه، تصلح للصيف فريمون. الي توب، هذه عجبتني بزاف مبرده. ان سول انكونفينيون، حاجه وحده اللي فيها خايبه البنات. الا مشيتو شريتوها ردوا لها البال. انا ما شفتهاش في الاول. ملي كتقيسي في الكابين ديسياج معاك ما كاينش الضوء بحال الضوء ديال النهار، ما بانتليش كتبين، ما كتبينش بزاف وانما كتبين واحد شويه. دونك كيخصكم ضروري تلبسوا من تحت منها شي حاجه، ما يمكنش تلبسوها بحال هكا. ابري سي دي شوا، كل واحد يدير اللي بغا. مي زعما انا جو تروف كو كتبين واحد شويه، كيخاص تلبسي معاها تي شورتي ولا باش تدرقي شي شويه. مي سينو الي فريمون توب، الي جينيال. تقات عليا بشي 24,99 euros، نقولوا 25 euros. انا جاروندي توجور دونك ما غاديش نقول لكم 24,99 19,99. دونك انا جاروندي توجور 20 25 فوالا كوا. دونك هادي الي فريمون زوينه بزاف، من غير هذاك لو بيمول اللي قلت لكم كتبين شويه ولكن ما معيقش فريمون داكشي خفيف. دونك خصك فريمون تشوفي. مي انا كان سا ديرونجي، كان غندير معاها ان بتي شورتي. دونك فوالا هذه تاع برشكا. وي خديت من عند لا رودوت une robe que j'ai trouvé très sympa aussi للخدمه ولا تخرجوا بها ولا سكو فولي. دايره بحال هكا في بوردو بليدين 3 كار وهي خفيفه فريمون زوينه بزاف. و ان بتي تروك بور ماركي لا تاي توجور بحال هكا. وقصيره جايه حد انا كتجيني سي دو اس وانا ما طويلاش بزاف، كتجيني حد الركبه بيل بوال. فريمون كتجيني خفيفه وزوينه للخدمه. سي تري سامبا. خديتها من عند لا رودوت و elle m'avait coûté صراحه ما عقلتش بالضبط لحقاش كانت اون برومو وملي جيت نخلصها جافي ان كود برومو دوكو جو كرو تقامت عليا بشي 17 اورو ولا شي حاجه بحال هكا. مي فرانشمون elle est hyper sympa. N'hésitez pas d'ailleurs, la Redoute qui déroule pas mal de la Redoute Outlet qui déroule pas mal de choses sympas de prix vraiment pas cher, ou en plus qui est pas mal de codes promo que vous pouvez appliquer في الاخر باش تنقصوا الباني ديالكم. من عند la Redoute toujours خديت des chaussures بحال هكا. En fait, c'est des chaussures en fait en daim. Je trouve que ما كنلقاوش بزاف بحال انا الصراحه ما كنلقاش بزاف
صباط يكون بحال هكا محلول من القدام، والطالون سورتو يكون الطالون فريمون صغير اللي مريح اللي تقدري تخرجي به كل نهار وتخدمي به كل نهار. جو تروف كاملين تيكون عندهم طالون عالي بزاف و سي با كونفورطابل باش تخدمي به كل نهار. دونك عجبني هذا، خديته من عند لا خدوت باغي. انا جو سي با شحال الصراحه ما عقلتش على لو بري، مي سيتي باغي c'était pareil كانوا en promotion ou un truc comme ça. Un dernier article من عند ماشي un dernier article mais زعما c'est le seul et unique article من عند Pimki. Après ندوزو للبرايمارك, j'ai pris pas mal de choses وفرانشمون زوينين بزاف ومبردين بزاف و ça vaut le coup تمشيو هاد الايامات عند برايمارك, كاين pas mal de choses très très sympa. Donc قبل ما ندوز برايمارك غنوريكم هاد لا بتيت غوب اللي خديت من عند بيمكي. ان فات هي دايره بحال هكذا بازيك مي ما كتجي بحال هكذا سي ان كول باتو وقصصرا سي اون روب ديتي دونك سامبا. سكي سامبا فيها هي عندها الدوبلور دونك ما تبين ما والو وما سخون ما والو, فريمون لو تيسو اي توب زوين بزاف ou avec une ceinture ou une ceinture je trouve que غادي très bien. دابا غادي ندوز للبريمارك, واول حاجه غادي نوريها لكم تاع بريمارك هي هاد لا روب هذه. سي روب دو بلاج ولا روب دو بيسين ولا كوم فولي, فلوري بحال هكذا, جاي بحال هكذا. ان فيت دايره بحال الفراشات عندنا حنا في المغرب كنلبسوا الفراشات بحال هكذا, وهي اون بتيت روب داير مسمينها كافتون دو بلاج. سي تري مارون. دو كو هكذا دايره فريمون خفيفه وبارده وزوينه ولويناتها فريمون زوينين بزاف ديال الصيف. سي اون روب دو بلاج فوالا. وحاجه واحده اخرى خديتها من عند برايمارك هي هاد لا شوميز, واحد لو شوميزي اللي عجبني بزاف. عرفتو شحال بارد. دايوغ نسيت ما قلتلكمش لو بري تاع هاد لا روب دو بلاج ولا كافتون دو بلاج كوم ديري برايمارك, 7 اورو. دونك هادي كدير 7 اورو. ابري كاين هاد لو شوميزي اللي عجبني بزاف, بارد حتى هو. المهم انا غنقول على كلشي بارد باسكو في الصيف كنقلبوا على البروده. دونك هو كيجي هكذا هابط, دونك تيجي واصل لحد لهنايا و بحال هكذا. سي ان شوميزي تلبس فريمون جاي زوين, عجبني بزاف. سي مون كود كور شي برايمارك. نو جون اي با مال دو كود كور كمان شي برايمارك, سي با السول. هاد لو شوميزي كيدير 9 اورو. دونك فوالا. واحد اخر حتى هو عجبني بزاف صراحه. انا ما كنلبسش حوايج فلاشي ولكن هذا عجبني بزاف حيت جاني زوين بزاف تو سامبلومون. داير بحال هكذا سا او بازيك سامبل اون ميم طون فريمون كيجي زوين في اللبسه. وهذا توبو حتى هو زوين وبارد, وهذا كيدير 7 اورو. ensuite كاين دي بونطالون, كاين دو, كاين هذا en بوردو بحال هكذا بهذا لو فيلي هذا الحزام وفيه الجياب. هو في البوردو ومع هاد لي بوا في البيض وجاي فريمون. عرفتوا هاد السروال كيفاش جاني بحال سروال البيجامه في البروديه وفي داك فلويد وطايح ومرتاح, كتحسي براسك لابسه بيجامه صوف كو هو سروال تاع الخروج. دونك فريمون جاي زوين بزاف للصيف. دونك الى عجبكم وي سا كوت 10 اورو. فوالا سي فريمون با شير, alors que le même généralement كنلقاوهم عند d'autres marques beaucoup plus cher. d'ailleurs récemment خديته من عند Mongo, je crois 30 euros. Où je préfère franchement la qualité, je préfère هذا. واخا الاخر زوين مي هذا بوكو احسن et vraiment ما غاليش. Voilà, c'est ça l'avantage aussi d'un Primark. Vraiment c'est
توبو زوين ومبرد و ميم طون ما غاليش. سينون كاين ان دوزيام اللي خديت خديت جوج، هذاك البوردو وخديت هذا بحال هكا فيه بزاف تاع اللوينات، دونك تقدر تلبسوه مع با مال دو شوز. سي لا ميم شوز، سي لا ميم كوب، لو ميم كلشي بحال من غير التوب حتى هو مبرد. كواكو ماشي نفس التوب، لا ماشي نفس التوب، هذا بارد ان بو بلوس على هذا، ولكن حتى هذا زوين فريمون مطلق. وشنو اللي زوين فيهم هادو بجوج، ما محتاجاش الحديده، دونك ماشي اشاك فوا غتصبنهم خاصكم تحددوا ولا هذا فريمون. كي غير كتحطوهم كيتطلقوا بوحديتهم، وكيجيو دايوغ ما وريتكمش من التحت كيجيو واسعين بحال هكا. دونك جو سبا واش كيعجبوكم البنات اللي كيعجبوهم يلبسوا السراول واسعين مفضفضين من التحت، فريمون جاي زوين. جو تروف كو لهادو بعدا سا تاي غران، دونك انا دابيتود كناخذ 36 وهذا خديت 34 باسكو فريمون جو تروف كو 34 هي اللي جاتني، 36 كبير بزاف، وحتى هو سي لو ميم بري سي 10 يورو، دونك سي فريمون انتريسون، سي با مال. دونك فوالا جو بونس كملت مع برايمارك. داك لو سيت شينوا شين، خديت منهم دو روب، سيتي بور تيستي اول مره غادي ناخذ شي حاجه من عندهم، اي دونك غادي نوريكم ونشرح لكم شنو وقع. هاد لا روب مثلا دايره بحال هكذا وقصيره حتى هي فريمون زوينه بزاف وعجباني، جو لا غارد. حاجه زوينه والخايبه في هاد الكسوه هي انها صراحه توها زوين كلشي زوين، سوف كو انا فاش كومونديتها اون جون موتارد، و ديجا لو مارون اكزيست با عندهم في لو سيت ديالهم، كاين غير جون موتارد جو وكان شي لون اخر لا علاقه، دونك ما عندهمش المارون، ما كاينش. وانا فاش وصلتني مارون، دونك هي زوينه في المارون غادي نشدها، ولكن انا كومونديتها بجون موتارد. سي بور فو دير كو اللون بارفور راه كيوصلوا ماشي هما هادوك مع لي سيت شينوا، دونك مي سينون فرانشمون توها زوين، الي سامبا وعجبتني بزاف، من غير ان اللون اللي ماشي هو هذاك. مي بون يفو ساتوندر اتو ملي كنكومونديو ان تروك سور انترنت. حاجه لا دوزيام روب اللي هادي فريمون ما غاديش نشدها وما يمكنليش نردها، دونك غادي نعطيها لشي واحد. غادي نوريها لكم. نوريكم كي جات باش تفهموني. هي دايره بحال هكذا، ديجا فيها كول مونطي. انا ما عقلتش بانني كومونديت كسوه كول مونطي، راه سورتو في الصيف، سوات تاع الحجابيات اون فادير طويله محترمه فريمون جايه زوينه. اليدين جايين بحال هكذا واصلين حد لهنا، ابري فيهم بحال هذا. الثوب ديالها زوين، لونها زوين، جايه بحال هكذا. راه نوريكم بين السونطري في لاطاي وطويله، سوف كو فيها السنسله من اللور، وعندها داير لها واحد الحزام زعما بور ماركي لاطاي. هي زوينه وي، سوف كو انا فاش كومونديتها شفت الماركه جايه غير ما جاياش هابطه حتى لتحت، جايه غير جايه شويه ما بين الركبه ولتحت، دونك جايه زوينه وما عرفتش. المهم انا فاش قيستها عليا وكي شفتها في التصويره لا علاقه، اون ديغي دو روب ديفيرونت، جيت بحال لو موان لو موان اون روز. دونك ماشي ما عجبتنيش، هي زوينه با مال، من غير لا طاي ما جاتنيش هي هذيك، و ما جاتش عليا. دونك غادي نعطيها شي وحده حكوانيه، شي وحده كدير الحجاب هي اللي غادي تجي معاها، وسورتو خصها تكون طويله وعريضه. دونك فوالا، دونك الا بغيتو تشريو من لو سيت شين، دونك ساشي كو بارفوا كيكونوا دي سوربريز، دونك ماشي دائما داكشي اللي كومونديناه هو اللي كيوصل عندنا. باغ اكزومبل هادي المهم لا بون نوفيل سي كعجبتني او مارون اوسي، مي سينو ça va être dommage quand même parce que le jaune moutarde ou le marron c'est ما كيتشابهوش مره، دونك جو سي با كيفاش داروا. بريف
دونك فوالا لي في هنايا سالا لو اول وريتكم كاع داكشي اللي خديت بوغ سيت ايتي ان شاء الله. كنتمنى يكونوا عجبوكم و ميرسي بوكو. باي باي.